على قدر الكرام تأتي المكارم، وعلى قدر المصاب كانت الأفعال، وواجب العزاء كان واجب. قناة النهار أعادت لتقف دعاء على قبر الراحل عز الدين الشلفي. أي نعم رحل جسدا، لكن روحه لا زالت تخيم هنا بحي الشقة بولاية الشلف. تكفي الوجوه المحزونة لتقرئك فصولا عن الفقد الموجع. عز الدين كان يمد شو الصوالح تفكرهم، كان يمد الناس ومات. هو انا بالنسبة لي هو خير من الشاب خالد، فاه في خير من الشاب خالد. ما نهضروش على الغناء وكاع، نهضروا على الرجولة، نهضروا على الرجولة تاعو. علاه عز الدين كان قادر، passeport تاعو راه عندنا، نولي كاع الفيزات، قادر كان يقعد في فرنسا ويطلع ولادو ويدير التاويل ويدير كل شيء وكاع، ولكن حب هذا الوطن، بقى هذا الوطن كانه يبان لي انسان مجاهد. يبغي يطلع الخارج بصح يبغي البلاد، malgré يجي مساع يقول لي البلاد دائما عندي البلاد يبقى. كان عنده اصحابه اللي يعيطوا له كي يلحق الفرنسا اللي يسمى مشي اخره كي شغل اب. مازالت الناس دروك راهي تجي تعظمنا في الاجر وكثر خيرهم وبارك الله فيهم، واجرهم اجر مقبول عند ربي سبحانه وبارك الله فيكم. وعز الدين خويا هذا بالنسبة لي انا راه خويا، راه ما راه بي، راه قاس ولا. يحدث ان تربك الموت، انه الفقد، زلزال مفجع مؤلم ومخطئ احيانا، انه الموت. هذا صاحبي ماشي خويا، هذا قادر انا نموت معاه، هنا نموت معاه كما قال لكم هو الرجولة، قادر نموت معاه، ما نحتاج حاجة تاع publicité ولا حاجة، هذه موت، هذه موت. انا direct ان شاء الله يسمحوا لي، وان شاء الله تسمحوا لي حتى نتوما، قصفت قناة النهار، غلطه درت غلطه، قصفت قناة النهار، قصفت الصحفيين، ولكن ال choc هو اللي خلاني، ال choc هذاك هو اللي خلاني نقصف. دوك النوض عز الدين كان في قناة النهار مات، عز الدين كان في قناة النهار مات، ولا كان في حتى قناة واحدة اخرى ولا اي قناة. درت فيديو انا قصفت، بديت نقصف، وال malheur وليت غير نخلط، ما حسيتش روحي ça fait un choc، عندي un choc، ما وليتش نشوف حتى في اي انسان، نشوف في نشوف. ومن بعد قلت انا شغل جاني un choc، ما ان شاء الله يسمحوا لي تاع قناة النظر، واعتذر لكم، اعتذر لكم تاع الصح، parce que ليه ولازم نتوما فاني تحسنوا عوني. رحل عز الدين لكن سيرته تحفظها الألسن. رحيله كان جسدا دون روح وحضورا دون فن. عز الدين كان جيبو مشي ليه، كان موش ليه، يسيب قديل ولا واحد محتاج ولا واحد عنده عرس وما عندوش، أنا يمد. كان متمنيه هو توبة، يتوب ربي، والسبحه هذه اللي كان نحكي عليها هذيك المرة كانت مازال في قلبه، كان يحب الناس تقعد تحبه بزاف، وكان راح يكمل مع هذا الفن، ما كانش راح يكمل الفن، هو كان داير حساب الفن هذا باللي لحق وقته وين خلاص. هذا قبر عز الدين الشلفي، وحدها دعواتكم أنيسته، فرحمة الله عليك.